السلام عليكم الدراري والدريات ومرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. اليوم غادي ندوي لكم على واحد الموضوع ديال job étudiant. بغيتي تخدم، الا كنتي étudiant هنا في فرنسا وبغيتي تخدم، المهم غادي نوريكم زعما شحال تقدروا تخدموا من ساعة في العام ولا في السيمانه، وشحال تقدر تجيكم يعني ال salaire تقريبا، ونوريكم الطرق اللي تقدر فين نوريكم واحد الطريقة فين تقدروا تقلبوا les sites اللي تقدروا تقلبوا عليهم باش تلقاو des jobs étudiants تخدموهم مرة مرة وصافي. المهم بقاو معنا في الفيديو وما تنساوش تابوناو كيف ديما، subscribe و like. يلا تلاقاو. المهم الدراري، قبل ما نبداو بعد الفيديو، اللي باقي ما شافش les vidéos ديال اللي درت مؤخرا، كدويت على l'hébergement، كدويت على la CAF، دويت على ديك ال sécurité sociale، اما كليكيو الفوق هنا ولا ما عرفت فين، كليكيو الفوق كاين واحد ال bouton غتلقاو les vidéos اللي داير، ولا هبطوا ال description باش تلقاو. المهم دابا ندويو على هاد الموضوع ديال job étudiant. اولا باش تبروفيتي بهاد job étudiant خاصك تكون عندك داك visa long séjour. يعني في الاول كيعطوك بعدا ملي كتجي لفرنسا كتكون عندك داك الفيزا ديال 3 mois. ديك ديال 3 mois انا كنعرف بانك ما عندكش الحق تخدم بها، اللي كنعرف اللي كان شي واحد عارف العكس يصح ليا. المهم انا كنعرف انك عند 3 mois ما تقدرش تخدم بها حيت ما عندكش l'OFII. l'OFII خاصك كتاخدها تما، كدوز ديك 3 mois، كتدفع كتمشي عند l'OFII وكتدفع ليهم والمسائل باش كيعطوك داك واحد اللعيبة، واحد l'autocollant كيكون لاصق لك في passeport. المهم هذاك هي باش كتولي عندك الحق تخدم، وكتسمى في ال سي في ال اس تي تي اس بحال هكا، visa long séjour titre séjour، شي حاجة بحال هكا. دابا نكتبها لكم. المهم عندكم الحق في تخدموا في 964 ساعة في العام. يعني 964 ساعة الا جيتي تشوفها على حساب السيمانة تجيكم شي ما بين 25 حتى 28 ساعة في السيمانة. وهنا الوقت القانوني بالنسبة للخدمة en général temps plein 35 ساعة. المهم لما عندكمش الحق تخدموا قبل تخدموا اكثر من 28 ساعة في السيمانة. الا بغيتو تخدموا اكثر خاصكم تطلبوا ما يسمى ب l'autorisation travail. L'autorisation travail ما كتعطاش غير هكاك، يعني كتعطى خصوصا صحاب l'alternance l'apprentissage. الا بغيتوها كتمشيو عند واحد l'organisme، دابا نكتبو لكم سميتو direction، نقرا لكم، direction régionale des entreprises de la concurrence de la consommation du travail de l'emploi، طويلة. المهم يعني عندكم واحد la durée annuelle ديال 60% ديال droit travail. اما بالنسبة لل salaire، ال salaire حيت مهم الدراري كيتسولوا على ال salaire، ال salaire راه كيتراوح ما بين 300 اورو حتى 900 اورو على حساب les villes عاوتاني. يعني الا جيت تحسب هنا اصلا السميك الساعة كتحسب لك وقيله 10 اورو ولا زايدة من 10 اورو ولا المهم بعدا كتبقى ما بين 9 و 11 اورو. هادي الا جيت تحسبها في السيمانة غتجيك شي نقولوا 10 اورو، الا جيت تحسبها في السيمانة تعطيك 280 اورو. حنا نقولوا كاع عندك الحق 28 ساعة في السيمانة، ولا جيتي تضربها في 4 يعني غتجيك ديك تقريبا شي 900 بحال هكا ولا ما عرفتش. المهم تتحسبوها، انا نعاود نكتبها لكم هنا في الفيديو. المهم يعني كتراوح ما بين 300 و 900 اورو كيف قلت لكم على حساب les villes، قد ما كانت ال ville كبيرة قد ما كانت تقدر تربح بزاف. اما بالنسبة لسميتو les jobs اللي كيكونوا اللي كيتخلصوا فيهم بنادم بزاف هو ال baby-sitting. هي ملي كنتي تحضر شي بروش ماشي هنا بنادم خصوصا كيعطيوهم بالنسبة للدراري الصغار. دابا الدراري الصغار، دابا الناس كيعطيو الدريات، خصوصا الدريات اللي كتصدق ليهم حيت كيديروا الثقة في الدريات اكثر من الدراري. يعني كتقدر تمشي دير baby-sit الدري، تمشي دير baby-sitting وتقدر تدخل فلوس 10 اورو في الساعة، كتبقى جالسة مع الدري الصغير حتى الليل ولا المهم ça dépend. راه كاينين بزاف ديال les sites d'annonces، دابا ندير لكم فيديو في الاخر كيفاش تلقاو هادشي. المهم كاينه هاد اللعبة ديال ال salaire. وبالنسبة للخدمة يعني ما كتبدا تخدم لا قبلاتك دابا par exemple شي société ولا شي entreprise زعما ولا شي تقريبا fast-food ولا ماكدونالدز شي تخربيقه قبلوك، يعني ما كتبدا تخدم حتى هما كيديكلاريو la préfecture، يعني ما كيكونش عندك الحق. انك تخدم هكاك direct، حيت الا خدمتي بحال هكا كتسمى ال noir. واحد الحاجة مهمة اللي هي ديك اش كيقول، الا ما احترمتوش هادشي اللي قلت كامل، يعني يقدروا يحيدوا لكم ال titre séjour، حيت فهمتي دابا داكشي الا مشيتي درتي شي حاجة في ال noir وحصلتي، يعني راه يقدروا يتريو عليكم. هادشي اللي كاين. وحاجه اخرى عاوتاني، ديروا ديك la sécurité sociale، حيت هي كيطلبوها لكم شي شركه، اي شركة دخلتي لها كيطلبوا لك sécurité sociale. المهم بقاو معنا، دابا نوريكم واحد الفيديو كيفاش les petits sites اللي فين تقدروا تلقاو فيهم المسائل، les jobs étudiants المسائل. والدراري، نسيت ما وريتكم واحد اللعيبة ما صورتهاش في الفيديو، هاي ديال في titre séjour ديالك كتكون مكتوبة لك étudiant، élève autorisé à travailler à titre accessoire. accessoire يعني راه خدمات 120 ساعة تقريبا وصافي، يعني ما تقدرش تخدم كثر. الا بغيتي تخدم كثر خاصها تكون عندك travailleur. المهم صافي، هادشي اللي كاين. دراري، نوريكم واحد ال site اللي كيدخلوا ليه بنادم بزاف واللي فيه les jobs بزاف، راه معروف. تجيو هنا تكتبوا Indeed، طابيو Indeed، ساهل دغيا تلقاه، يعني خصوصا الا كنتي في région parisienne بحال هادي l'Île-de-France ولا في باري. نطابيو Paris par exemple، Paris، تكتب هنا job étudiant ولا تكتب travail étudiant، يعني job étudiant كيتقال بزاف حيت هنا في فرنسا معروف. دير recherche، هنا كتلقى بزاف. هادي يلاه 23 heures. كتجي نتا كدير هنا كتورك على date sélection. دابا هادشي اللي خرج دابا بحال هكا RD، هادي alternance، هادي sortie d'école، هادي واقيلا كتقابل الوراش، واقيلا publié directement. هادي ما انت غالبا s'occupe، هاد اللعيبة اللي قلت لكم ديال ال baby-sitting، يعني s'occuper des enfants عندهم ما بين الساعة هادي طق طق. هاي شوف، 12,44 euros ف l'heure، ولكن كيقولوا خاصك تكون عندك l'expérience، يعني ça dépend، كاين اللي عادي وكاين اللي كيطلب. دابا هادو اكثر كيكونوا des parents ما كيكونوش كيكونوا خدامين وما عندهمش الوقت، يعني كاين. المهم هادو ها postes à pourvoir، ها انت فين، يعني في باري تلقى بزاف، اما اللي كنتي في مدينة صغيرة قليل. نجربو Rouen par exemple. Rouen يبان لك، ولكن ما هما يبانو كاينين بزاف، mais داكشي قليل، يعني كاين بنادم demande بزاف و قليل. ها 9 jours بزاف. ممكن هذا، وكاين عاوتاني واحد ال site اخر سميتو السوتي. السوتي هذا تا هو زوين، هذا كتلقى فيه بريكولات، هذا كتجي كضرب بريكولات عادي. هذا تا هو كيكون، ولكن اكثر كيكون في les grandes villes بحال باري، باري حيت فيها كلشي دابا، داكشي علاش، بحال plomberie، plombier ولا شي تخربيقه. المهم بعدا هاد السوتي تا هو حاولوا تقلبوا، مبغيتش نطول عليكم الفيديو. هذا تا السوتي مزيان. المهم الدراري، اللي عجبتكم الفيديو ما تنساوش تابوناو و like كيف ديما، ونتلاقاو في شي فيديو ان شاء الله، واللي خاصو شي حاجة يدوز عندي la page.